لا يجب التعامل دايما مع الصداع بالمسكنات، ففي بعض الحالات اللي بتستدعي زيارة الطبيب لأن الصداع من الممكن يكون مؤشر على مشكلة صحية بتحتاج لتدخل طبي سريع. من بين الحالات دي ما يسمى بصداع السعال، واللي بيصاحبه بعض العلامات اللي بتنذر بالخطر. وأوضح الأطباء إن بعض الأشخاص من الممكن إنهم يعانوا من الشعور بالصداع عند السعال أو الكحة أو بذل أي مجهود بدني، وإن كان الصداع بيستمر لدقايق أو يشعر المريض بألم في الرأس لكنه مش شديد، فمن الممكن يكون بيعاني من مشاكل في الجيوب الأنفية، فغالبا في الحالة دي مش بيشير لمشاكل خطيرة. لكن لابد من التوجه للطبيب على الفور إن صاحب النوع دوت من الصداع أعراض وعلامات تانية زي الدوخة المتكررة وعدم الاتزان واستمرار الصداع لمدة طويلة بعد نوبة من السعال أو الكحة أو غيرها، زيادة حدة الصداع بمرور الوقت وزيادة مرات حدوث نوبات الصداع. عند ملاحظة أي علامة أو عرض من أعراض السابقة لابد من التوجه للطبيب لإجراء فحوصات على رأسها الرنين المغناطيسي والأشعة المقطعية على المخ لمعرفة السبب الرئيسي لصداع السعال، ما إذا كان مؤشر لمشكلة صحية خطيرة من عدمه. وبكده تكون خلصت حلقة النهاردة. ما تنسوش تدوسوا لايك وشير وتشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. بتمنى لكم كل الصحة والسعادة. دمتم في أمان الله.